السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولا أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وبلقاء جديد في برنامجنا باوربوينت. آسف أني أنا أتأخرت عليكم شوي وأدخلت ضمن مسيرتنا برنامج الOBS، لأنه بالأيام الجاي رح يكون في عندي بث مباشر لمحاضراتنا في الباوربوينت، ونعمل درس اونلاين او ناخذ بعض الحركات من بعض السلايدات او شرائح العرض وندخلها ضمن برنامج الOBS، وكيف نطلع افكار للمونتاج غاية بالروعة ضمن برنامج باوربوينت وايضا مع برنامج OBS. فلهيك انا جدا مهتم انكم ترجعوا وتتابعوني على برنامج الOBS، وما بيتطلب منكم الخبرات الكبيرة مثل برامج المونتاج ادوبي بريمير وما شابه ذلك، لا هو فقط بعض الحركات البسيطة او اعدادات قليلة وبعض الخيال ليطلع معك حزمة الإبداع أو أنك تكون على بوابة الإبداع. لحتى ما أطيل عليكم مباشرة، ضغط مفتاح اللايك كالمعتاد والاشتراك إذا كنت ضيف جديد على قناتنا، ولا تنسوني من التعليقات لحتى تساهموا معي في رفع شأن الفيديو على منصة اليوتيوب، وأيضا لحتى أعرف بالضبط مدى احتياجاتكم. وبرجع بذكر مرة ثانية لطلب أي خدمات واستشارات ومتابعة تقنية، تفضلوا إلى خدمة الانتساب الموجودة ضمن قناة عالمكم. ويلا مع بعض لحتى نبدأ مباشرة يا أصدقاء بلقائنا لهذا اليوم. أصدقائي، مثل ما أنا شايفين نحن الآن على برنامج الباوربوينت، وفكرتنا في البرنامج اليوم جدا بسيطة وبصراحة هي إبداعية. تمام، يعني إن صح التعبير فكرة جميلة جدا، لكن الأبعاد رح نشتغل عليها كإعدادات برنامج، ما في عندك أي متطلبات. الفكرة كيف نطلع انترو احترافي لأي فكرة رح أبدأ بعرضها. أي فكرة سواء كان عندك بروجكت مشروع أو أحد أقسام المشروع أو مقدمة لفكرة معينة حابب تبدأ فيها بعنوان بطريقة إبداعية جميلة جذابة تلفت انتباه الناظرين، رح أقدم لك خدمة اليوم أنه أنت كيف ممكن تطلع انترو جميل جدا جدا. خلينا نبدأ يا أصدقاء. راح اتوجه الى برنامج الباوربوينت مثل ما انا شايفين، انقر باليمين ونختار من تخطيط شريحة فارغة اول شيء. طبعا انا كان في عندي هون بعض حزم الفيديوهات اللي انا اشتغلهم او انا استخدمهم على قناة حكاية شغف، فراح نستخدم احد هذه الفيديوهات ونبدأ بعملنا اليوم. وليكن على سبيل المثال عندي هذا الفيديو وراح نسحبه الى داخل شريحة الباوربوينت ونقوم بادراجه، سواء بالنقر والسحب او السحب والافلات، او سواء من ادراج فيديو من الكمبيوتر. بامكانك انك تضيف نفس العملية تماما. خليني أنا أسحب الفيديو أركبه فوق الشريحة بالضبط، أتأكد أنه هو على أبعاد الشريحة بالضبط يا أصدقاء. كلام جميل لحد الآن. راح أتوجه إلى خيارات التشغيل، خيار تشغيل الفيديو طبعا، ونختار تشغيل تلقائي. هذا هو بنختار اوتوماتيكي تلقائي، بحيث أنه أنا لما أشغل شريحة العرض يبدأ الفيديو تلقائيا بالظهور. خليني أتوجه إلى أدراج من أشكال، راح نختار مستطيل وبنرسم مستطيل على قدر فراغ الشريحة بالضبط تماما. تمام، راح نرجع إلى أدراج وبناخذ مربع نص عادي، يعني أي تكست يعني، وبنكتب وليكن خليني أضيف اسمي اليوم. تمام، أو حول إنجليزية نكتب أحمد تمام صالح بهذا الشكل. طيب راح ناخذ التوسيط وبنعمل تكبير لحجم الخط، وإذا كان حابين نغير نوع خط يكون عندي الخط يعني عندي بولد أو عريض، يعني فيه شيء من السماكة يفضل، وليكن مثلا عندي هذا الخط تمام يكون أفضل بكتير لنا. الآن رح ننقر على المستطيل، رح نعمل شفافية بعض الشيء مشان نحكم موضع النص في المكان اللي محتاجينه. وليكن على سبيل المثال أنا محتاج يكون عندي النص، يعني يكون عندي بحواف الجبل أو بنهاية البحيرة مع حواف الجبل بهذا الشكل. طيب نرجع الشفافية للمستطيل عفوا، يعني ما عندك مشكلة فيها الآن. تمام، الآن راح أحدد المستطيل كامل، أضغط مفتاح الكنترول وبنقر على النص، وبنتوجه إلى قائمة التنسيق ومن دمج الأشكال راح نختار الطرح لحتى نشوف أنه تم تفريغ الشكل كامل بالنص مثل ما شايفين يا أصدقاء. وأنا محدد بتوجه إلى التعبئة وبختار اللون. أنا محتاج يكون عندي الصبغة اللونية لهذا الفيديو حسب الألوان، حسب المشروع أنت شغال عليه أو اللوجو والهوية البصرية، فيك تختار اللون أنت محتاجه. على العموم بختار الإطار أيضا وبدون إطار. تمام، وبننتهي الآن من تنسيق الشكل. قبل ما نقفل التنسيق الآن بنعمل بعض الأوبسيتي أو الشفافية للمستطيل لحتى يكون عندي جمالية الصورة أو الفيديو بهذا الشكل. بعد ما انتهينا من تنسيق الشكل راح نسكر جزء المهام وبتوجه إلى قائمة الحركات وبنفعل جزء الحركة. الآن راح نعمل نحن الانيميشن أو الحركة للمربع كامل اللي هو المستطيل اللي بيحضن بداخله النص. الآن راح أتوجه إلى إضافة حركة
ومن حركات التوكيد شايفينها هون حركات التوكيد راح نختار نمو وتقلص، نمو وتقلص. كلام جميل. الآن الخيارات التأثير أنت بتشوفها من هون، عندك إياها عمودي أفقي أو كلاهما، بتختار يلي بدك إياه، ونحن راح نختار الآن كلاهما مشان يكون عندي مبدأ الزوم. تمام بهذا الشكل. طيب بنفس الطريقة الآن رح نختار بداية التأثير يكون عندي مع السابق، والمدة ولتكن عندي مثلا نخليها 3، والتأخير خلي يكون مثلا عندي بعد 2 يبدأ التأثير، بعد 2 يبدأ التأثير. الآن احنا لو شغلنا العرض رح نشوف الآن على الشكل التالي. طبعا الفيديو اشتغل اوتوماتيكي، بعد 2 بدأ معي مباشرة ظهور النص. طيب أو حركة النص إن صح التعبير يا أصدقائي. الآن أنا محتاج أن أضيف تأثير آخر للخروج، تأثير آخر لخروج النص، بحيث أنه يبقى لي الفيديو بألوانه الطبيعية ويذهب معي النص. تمام. طيب مثل ما حكيت بإمكانك ضبط يعني المدة وضبط التأخير بالطريقة يلي بتناسبك. خلينا نضيفه نحن إلى 4:3 ونجرب مرة تانية. بعد ما نشغل طبعا الفيديو اشتغل معي تلقائي، بعد فترة زمنية بسيطة رح يبدأ النص بالتحريك بالمدة اللي أنت كنت مختارها له بهيدي الجمالية. على العموم طيب رح نرجع ننقر مرة تانية على المستطيل ونعطي إضافة حركة، ورح نختار يعني حركة خروج وليكن مسح أو تضاؤل. خلني أختار تضاؤل، وبنختار يعني البدء يكون عندي مع السابق، لكن لاحظ المدة الآن محتاج أنت يبدأ فيها بالخروج وليكن 2 أو 3 أو 4 2.5، طبعا حسب المدة الزمنية اللي رح يقضيها أثناء الخروج. تمام. طيب أما موضوع التأخير نلاحظ إحنا هون أن المدة الزمنية اللي استغرقها النص بالدخول تمام او بالتوكيد كان 4، مع مده زمنيه 3 صار عندي اياهم 7، فانا بجي هون وبختار التاخير ب7، يعني بعد 7 خلي يكون عندي بنسميها القفله او المغادره. خلينا نشغل ونشوف مع بعض كيف صار معنا التاثير يا اصدقاء. طبعا الفيديو اشتغل معي اوتوماتيكي، بعد مده زمنيه بسيطه راح يبدا معي النص بالحركه، بعد ما ينتهي راح يعمل مغادره وترجع الوان الفيديو طبيعيه بهيدي الجماليه يا اصدقاء. خليني اختار فيديو اخر، يعني اختار اعمل شريحة جديدة ومندور على فيديو تاني ونكتب عليه كلمة تانية، وليكن عندي هذا الفيديو ننقر مع السحب ومنضيفه ضمن الشريحة. يبدو الفيديو طويل شوي على ما اعتقد، لهيك يطول معنا مثلا. طيب كلام جميل. تمام. بنفس الطريقة بجي الى خيارات التشغيل وبنختار يكون عندي تلقائي. اول شيء بتوجه الى ادراج، ومن اشكال بنختار مستطيل وبنقر مع السحب لحتى أنا أرسم مستطيل بقدر فراغ الشريحة. نتوجه إلى أدراج، عندي مربع نص ونكتب النص اللي أنا محتاجه بهذا المكان، وليكن كلمة ويلكم، أهلا بكم. طبعا تمام. رح نكبر الحجم الخط بما يتناسب. خلني أختار نوع للخط، يعني أغير نوع بحيث يعطيني أفضل جمالية للحروف. تمام. بحيث كل ما كان يعني النص فيه بولد افضل كثير لحتى يبين معي موضوع الخلفيه. خلني اختار على سبيل المثال هذا الخط، اخذ كنترول مع الشيفت واوسع شوي. تمام بهذا الشكل. الان المستطيل بعمل له يعني شفافيه لحتى انا اشوف موضع النص راح يكون عندي اياه وين بالضبط، وليكن بهذا الشكل. تمام يا اصدقائي. خلي يكون عندي مثلا بهذا المكان، وليكن بهذا الشكل. يمكن بتكبر معنا شوي الى 170. جميل. الى 170 75. طيب اوكي كلام جميل. يكون معنا النص مثلا خلي يكون على الحواف ايضا او مقدمه جذوع الاشجار بنفس الفكره. الان برجع الى الشكل وبخفي شفافيات، برجع مثل ما كانت او تركها مثل ما هي، ما عندك مشكله فيها. اضغط على المستطيل، اضغط مفتاح الكنترول وبنجي على ويلكم مره ثانيه وبختار من قائمه تنسيق ومن دمج وبنختار طرح. تمام. برجع على الشكل وبغير اللون. خلني اختار وليكن عندي هذا اللون، واطار بقول له بدون اطار، وبختار الشفافيه وليكن عندي مثلا هيدي الشفافيه بهذا الشكل. تمام يا أصدقائي. راح نسكر تنسيق الشكل وأبقي فقط على موضوع التأثيرات الحركة. بنفس الطريقة برجع بحدد الشكل مرة ثانية، بتوجه إلى حركات وبنعمل إضافة حركة وبنختار نمو وتقلص تماما. طيب برجع بختار يكون عندي مع السابق، والمدة يكون عندي مثلا كمان 4. تمام. والتأخير يكون عندي أيضا 3. هيدي فقط للإعادة مشان تركز معنا الخطوات بشكل نظامي. وبرجع بضيف حركة ثانية اللي هي موضوع المغادرة. تمام. مغادرة التأثير كامل لحتى يبقى معي الفيديو مثل ما هو. خلني اختار تضاؤل، هي إضافة تأثير، نختار تضاؤل وخلي يكون عندي أيضا مع السابق، والمدة يكون عندي مثلا 3.
تمام، والتأخير بعد 7 لحتى يبدأ معنا بالتأثير. طيب خلينا نشغل الشريحة رقم 2 ونشوفها كيف الفيديو عم بتحرك معي. طبعا راح يبدأ معي النص بالحركة، وبعد منها راح يبدأ بالعودة إلى ألوان الفيديو الطبيعية. الجميل في الموضوع أنه بإمكانك الآن تدخل الميوزك، تمام، تدخل الميوزك على سلايدات بهي الطريقة، بيطلع معك انترو احترافي وبسيط بإمكانياته، لكن غاية بالروعة، غاية بالجمالية. خلني أتوجه إلى أدراج، ومن صوت بنختار صوت من على الكمبيوتر وأدور على صوت مجاني بحيث ما تجينا مخالفات عليه بالفيديو، وأرجع لكم. بعد ما أدرجنا الصوت، طبعا هذا الصوت أنا كثير بستخدمه لأنه هو مجاني وجميل. تمام، الان مثل ما سمعنا. تمام، راح نخلي التشغيل تلقائي وبسحب رمز الصوت يكون عندي اخذت شريحه لحتى ما يظهر معي الان بالشرائح، وبنرجع الى توبيب الحركات، وبناخذ يكون عندي ايضا التاثير او الصوت يبدا تلقائيا مع السابق. تمام، الان خلني اسحبه لبعد الفيديو تماما، ونبدا بالتشغيل ونشوف كيف صار معنا الموضوع. طبعا رح اعمل انتقال تلقائي للشريحه التاليه. تمام، بس حتى نشاهد موضوع الشريحه رقم 2، لاني موضوع الفيديوهات انا ما بعرف المده الزمنيه بالضبط للفيديو، فلهيك سويت الانتقال تلقائي. طبعا الصوت هو رح يكون ممتد ايضا مع عبر الشرائح، الصوت رح يكون ممتد عبر الشرائح. بهالطريقه بامكانكم تصمموا فيديو بادوات بسيطه، ندخل فيها الكلمات بطريقه احترافيه وابداعيه، ونغير فيها بالمود كامل او باللون الكامل الخاص بالفيديو مع دخول الكلمه. اتمنى ان شاء الله يا اصدقائي اكون قدمت لكم بعض يعني المعلومات الجديده لكم، او حققت فيها الفائده لحضراتكم. فتكرما ما تنسونا من التفاعل والدعم، واللي بيحب ايضا انه يستهل من هذه الخدمات فبامكانه الانتساب الى القناه واختيار اي بند من بنود الخدمه. وايضا لدعم محتوى القناه وتقديم الدعم لاحمد صالح ودعم تقني للقناه، بامكانكم تكرما الانتساب الى المستوى الاول اللي هو مخصص لدعم القناه. القاكم على خير، دمتم برعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.